نحول، ما فهمتش الصاد، والله نحول، قال لك الصاد نحول راك ماشي محايد. التشهير واستشهرتي حتى انت راك جا كنا انا كنستريمي في كيك حوت 82 K. خاص تمشي عند بوكس دير طيحتي فيديو. والدلتا ورفي فيه صبعك الركعة، الدلتا زنتيها. مسخوط الدلتا، لا تمسخوط والله تمسخوط. شوف كي عارفك دابا حيد، شوف دلتا خدامه نقلاوه ترتاح شوية، تخاف نمشي عنده تمايا نصدقو في شي فصل طارق علينا سهيل شي فيديو. ما تضربوناش. انا سهيل ما كيجبدنيش بزاف الصراحة، بالرجوله ما كيجبدنيش. انتم منين يجبدني؟ بنادم كيع دابا العيب دابا اخي نحول، انا حريتك نتايا وقول اللي بغيتي، ما كيجبدنيش سهيل. دابا انا فين كاميرتي؟ دابا انا رياكتيت ياك على داكشي اللي قال على ابو اسحاق وعلى ناس ماشي في stream. دابا هو غينوض غيرياكتي على هادشي، انا دابا غنرياكتي على داكشي اللي رياكتا، وغدا غيرياكتي وغندخل معاه في واحد الدوامة ديال ال reaction. سير السيد، سير اخي السؤال، سير. OK، ولكن ما عندوش منين يجبدني، يعني كيتخيل لك اخي نحول انني جالس دابا وكنبقى مقابلك انت تغلط شي غلط ولا دير شي لعيب. لا مقابل كل شيء، خدمتك هذاك هو ال content ديالك. ما عندي لاش نجبدك parce que انت ما كديرش contenu زعما، فهمتي؟ يعني انت normalement streamer طبعا، you given in time streamer في streaming، عندك plan ديال ال serveur لعيبات كذا هادي، ولكن زعما باش زعما as content creator اللي ملي كتكون داخله شي لعيبة راه كندوي لك، فهمتي؟ بحال لا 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 نتفاهم اخي سهيل، انا ما كندخلش راسي في الدراما، ولكن دابا غنصدق داخل في الدراما بلا ما نحس. انا ما كندخلش في الدراما، ال content ديالك اخي سهيل هو اي دراما كيديرها شوف تيفي بطريقة يوتيوبيه اللي كنحتارمو وكنكونسومي حتى انايا بحالي بحال الناس، mais انا ما كندخلش راسي في الدرامات. حتى شي contenu تجاوبو خونا السي دحول. صراحة شوف نحاول درت معاهم stream مرة واحدة. اي ورفيفي السؤال والله ترفيفيس بالله، رفيفيس مقود، رفيفيس مقود. وقيلا ما كانش شي دراما البارح، ما كانت دراما البارح، ما كانت دراما الدراري البارح، ها والو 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 الدراما واس. ما شكون يتفرج في الفيديو؟ شكون يتفرج في هادي؟ الدراري هاد الفيديو هادي ديال السهيل شكون اللي تفرج فيها فيكم؟ اللي تفرج فيها يطابي واحد، اللي ما تفرجش فيها يطابي جوج، اللي تفرج فيها يطابي واحد، اللي ما تفرجش فيها يطابي جوج. نعرف شحال من واحد تفرج فيها. هي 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 خويتو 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 خويتو. بلاتي بلاتي امي امي شنو درت انا؟ مالي ويلي الله ويلي الله اكبر الله اكبر. شنو ندير؟ شنو غندير دابا؟ شنو ندير؟ سير اسيدي. فاش كنضرب plan ديال pause وكان stream زوين، الدري صات دوي معاه، فهمتيني؟ It's gonna be a good conversation. لا pause pause وانت سير تقود. عقلت دخلت معاه في واحد stream، دخلت معاه في واحد stream، يا دخلت معاه في واحد stream ديال اليامات، يا كان عقلت في تويتش ولا ما عرفتش فين كان، في تويتش I think، عقلت عليه شي عام دابا، عام session وكذا. ولكن اخويا نحو راه ماشي داك اللعب ديال ما يجبدنيش، فهمتي؟ طوني مونطان. لا حول، I know you are cool do that shit. طيب منين يجبدو؟ الدراري ما نحاول خوك هكا صاحبي، فهمتي؟ He speaks nice برجول. ما عنده منين يجبدني. الفيديو اللي دار ما عجبتنيش على ابو اسحاق وداناس، ما عجبتنيش really، ما عجبتنيش. جيتيني اخي سؤال من حايز، جيتيني من حايز، ما عرفتش واش من حايز. خصك تعطي، شوف بالرجوله خصك éviter دير الفيديوهات الا بغيتي تقدم. تقدم الفيديوهات ولا تقدمهم كافي. اما باش تبدا تعطي الراي ديالك، تما كيدخلوا تما بنادم اللي عارف وراء الستار اش كاين، كيبدا يأول ان حيت عندك مشكل personnel مع هذا ولا عندك مشكل personnel مع هذا، donc كتولي كتنحيز لهاد الجهة ولا هاد حقا الجهه. حقا دراري، عقلوا عقلوا على هذا. كتشوفوا هذا مارلو قماتلو قماتلو قماتلو، هذا وقيلا حاول ليه ماما وما مخلصهاش. عرفتي هذا الدراري في كاع الفيديوهات ديال سهيل كيعرف غير انا، اقسم لكم بالله راه واقيلا خصني نعرف l'origine ديالو من اين مدينه، داك vacances شي صيف تمايا حويت ليه ماما واقيلا ولا شي. وحق الرب الا كنهضر معكم بصح، داير ليه شي قلوه هذا في حياته. انايا هذا داير ليه شي حاجة في حياته. en tout cas اكتشفت واحد ال fan عندي، فهمت؟ really really اكتشفت واحد ال fan عندي مخباه. المهم هذا عنده شي قلوه معايا في حياته، هذا حاطني objectif في حياته. لا لا، ماشي كلاوه، ويلي ويلي، ماشي كلاوه، راه هذا عنده معايا شي حاجة historique في حياته. يا ربي تسمح لي منه، عقدتو في حياته، عقدتو وعقدتو، معقد مني عقد. ايمن، thank you على ال subscribe، الله يحفظك. thank you، thank you brother، الله يحفظك. والله الا معقدو في حياته، اقسم لكم بالله. après of course راه كتبقى حرية التعبير ديالك، ولكن خصك تكون objectif، فهمتي؟ خصك تكون neutre. وراني كنت اخويا ما فهمتش انا كيف. يعني اولا نعطي الراي ديالي في شي حاجه، je pense من حقي زعما ك sujet، فهمتي؟ هادشي علاش انا داير chaîne YouTube بسميتي زعما كنحط فيها فيديوهات. ثاني حاجه، انا neutre، neutre على حسب contenu اللي كاين، زعما داكشي اللي متوفر. بالعكس، انا بوسحاق حتى هو الصاد دويت بنفس الطريقة باش دويت على الاخر. non. وانا عشيري، انا دويت على شي حاجة déjà كاينه في الانترنت، فهمتي؟ يعني ملي كتقول لي انت درتي مع التشهير، لا، انا اللي جبت فيديو ديال واحد حاطه في الانترنت في stream ديالو ودويت عليه وقلت لا جيت لي وبقيت كنسول، فهمتي؟ mais انا باش نولي محامي ديال شي واحد، لا، straight up. سمعوا نسمعوا. كيف ما انت مثلا هضره plan ديال بوز، واخا بوز كان غلط في شي حوايج، ما كنتيش neutre. non، كنت نقدم ال facts. دويتي على اساس انك neutre وما كنتيش neutre. نقدم les faits. بوصحاق انا كنعرفو، كنعرف داناس. داناس انا راه كيسبني ديك المره، سبني وعايرني وكذا، ما عايرتش وما سبيتو، انا رياكتيت اخي اللي شابكينا بيناتهم. انت دخلتي وسطهم ما فكيتيش المشكل. اصلا والله ما المشكل كنت عارف. عندك في داك والله ما كنت عارف انا مضارب مع، حتى قالوا لي ديك النهار في الشات، قالوا لي كان واقع عليهم مشكل في 1xBet ولا لعيبات اللي ما على باليش انا. المهم حسيت بشي حاجة تما. ال serveur ديالك دخلتي بيناتهم اخويا، حيت normalement كنت كنتي قادر تحبس المرقه، ما كانش غيوصل ال plan داكشي. هما راه 4 شهور ما كيتقاتلوا الصاد قدامك. هذاك الشيء ديما تكون معاهم انت في ما l'appel. يقدرش يتحبس هذاك الشيء. تحاول تصلح بيناتهم يتسدوا، ولكن إدريس، اخويا انت ما thank you قادرش brother. تصلح بيناتهم وتجي عندي Thank you. تقول لي إدريس. الصاد كون معاهم neutre. خصني نكون معاهم neutre انا شيري؟ هما الصاد كيضحيو ببعضياتهم، كيقزروا ببعضياتهم، انا غنجي wait wait، inconsciemment دابا شنو قال؟ علاش غنكون معاهم neutre؟ inconsciemment دابا شنو قال؟ سمعتو اش قال؟ رفعت الجلسه. inconsciemment شنو قال دابا؟ علاش غنكون معاهم neutre؟ صافي راك ما كنتيش neutre. هذا هو ال message اللي بغيت نوصل لك. ندير بهم contenu بجوج. العيب عليا الا مشيت الصاد قلبت على شي حاجه. par exemple العيب عليا مشيت جيت وقلت لهم اعطيني ديك الدريه شكون، ونمشي نقلب ونحاول نقلب شكون هي الدريه ونقول لهم لا، واش فعلا كانت مع ناس ولا هادي الدودات. انا رياكتيت داكشي طاري في الانترنت. بغاو هما الساطي يقردوا بعضياتهم في الانترنت ويشوهوا بعضياتهم في الانترنت، انا غنجي ندير لهم contenu. هما دايرين داكشي في الانترنت، ما نمشيش نقلب على شي حاجة ما كايناش نجيبها، فهمتي؟ It's just like that عشيري، parce que بنادم علاش كيظن بان الساط راه داخل الساط شي عالم زعما بحال هاد الشيء اللي كتشوف هنا في الباب. لا، انا anti strike الدراري، attention. ريسول، thank you brother، الله يحفظك. الدراري، انا كنت نقولها لكم، نعاود نقولها لكم، انا anti strike، فهمت؟ اي واحد ما عجباتوش شي فيديو مثلا داير سهيل او لا واحد اخر في يوتيوب، سير اتصل به وقول لي عافاك هاد الفيديو ما عجبتنيش، وتناقش معاه وعندك حق الرد ديالك، وهذه حرية التعبير. اما باش سترايكي بنادم، انا anti هذيك العقليه. ground. تخيل دابا راه ولاو روابا الدراري كيسترايكيو بنادم اللي ما كيراكتيش لهم مزيان. روابا ولاو كيسترايكيو بنادم اللي ما كيراكتيش لهم مزيان. it's not good. هضر معاه، قول لك reaction راه négatif بالنسبة لل business ديالي ولا بالنسبة لل disque ديالي، okay حيدها، ما باش سترايكي is not good الصان. الانترنت عالم قذر. وانا حاجة اللي حيدت هي انني الصاد شي واحد اللي كان بلبل مع شي واحد، ما كندخلش الصاد بقى نشق على الصاد داك اللي عندي معاه مشكل، فهمتي؟ كندخل كنرياكتي على حسب داكشي اللي حاطين الدراري. داناس كو كان حاط شي لعيبة كيدوي على الفيديو كيشرح لهم، كون مشيت اخويا تفرجت فيها. اما جوج كيخربوها فلوس في الانترنت، ياك كحلينا فلوس من داكشي اللي كيديروا، الله يسهل عليها. واحد قال لي he's pushing 60 زب زعما 60 عام، لا brother he's pushing 60 مليون في الشهر. بحال هادوك ورفس بهم عشيري يا صاحبي، راه هو اسمع اسمع simple. اسمع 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 الدراري، شوف شوف شوف، 50 عام old man by the way، لابس Nike Tech، تفو زبي قحبه، راه كل pièce ديال 25000 ريال ولد القحبه، ديال 50000 ريال l'ensemble ولد القحبه، فهمت؟ داير كل لبسه ولد القحبه حولي، سمعتيها؟ ما تقلو ما تقلو. هما ما كيديروش شي لعيبة تما. شو الحويقيد، شو ضربوا لي على الحويقيد، حديو لي على الحويقيد، انتم ضربوا لي على الحويقيد. سبان المعيار كذا، اللباس ما بقاش عاجبو. سير كمان راه بالعكس انا درت معاهم مزيان، حيت اللي كيتفرج فيديو ديالي ما كيتفرجش خصها الهضرة ديالو. تخيل داك الشيء كنحيدو. تخيل بنادم ولا كيهضر على اللباس ديالك. الهضرة واحد انا لابس تيشيرت ب 20 درهم دابا، ها هو تيشيرت ب 20 درهم كيخطفوا عيب عليه. Just content homie خويا، it's content. بغيت تقدم للناس هاج دار هذا، okay هاج دار هذا، هاج دار هذا. of course داك الشيء يقدر يكون فيه فصول. واحد الحاجة اخرى عاوتاني اللي بنادم كنحس بها انا في المغرب غايب عليها، هو لا مثلا انا درت لك تشهير وانت شديتي داك الفيديو ديال التشهير وزدتي شهرتي، انت راك داخل في المعمعة. باش زهرت انا بلوريت، انا بينت بوسحاق كيدوي قانونيا ما سوقيش انا ما عندي حتى شي دخل. هذاك المحامي اللي كيعرف كيف، ماشي انا هذاك المحامي اللي كان الدراري هي والله حتى هي كنعرفوا وري عليها كذا، ها انا جيت رياكتيت على داكشي اللي دايرين هما. علاش انا غير doesn't make fucking sense. عاونتي في التشهير. عرفت اخويا، حول اخويا ما عرفتش عشيري شكون اللي قال لك هاد البلان. الا حتى هما في داكشي public، شي انا رياكتيت عليه public ما سوقيت. سولت محامي على الصات شحال هادي، اقسم بالله قلت لي هادي، قال لي كاينه في الانترنت، كاينه في الانترنت. قال لي من غير لا دخلتي نتايا بنيه. راه ال pédophilie كاينه في الانترنت، راه واحد قتل واحد في الانترنت، راه كاينه، راه كلشي كاين في الانترنت. حيت ماشي هاد l'argument ديال كاينه في الانترنت، الدراري حيدوها. هاد l'argument ديال كاينه في الانترنت حيدوها منكم باش نكونوا فاهمين. الا كنتي تعطيني argument ان راه حيت حاجة كاينه publique صافي غادي نقدر عندي الحق ندوزها، لا ما عندكش، فهمت؟ كاين ال guideline ديال ال channel بعدا اللي كتستريمي فيها وديال ال plateforme اللي كتستريمي فيها et cetera. عاد عاوتاني كاين les lois ديال ال pays اللي انت ساكن فيهم، القوانين ديال البلاد اللي انت ساكن فيهم. كاين شي حوايج اللي عندك الحق دوزهم في البلاد اللي انت مديفيزي فيها، وكاين شي حوايج اللي ما عندكش الحق تدوزهم في بلاد اخرى. وزيد وزيد وزيد، القوانين كيطبقوا على حسب ال plateforme، على حسب الجنسية ديالك، على حسب انت فين بارك في مديفيزي، على حسب ال public ديالك، وزيد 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 وزيد. القوانين كيتبدلوا من بيئة لبيئه. Sometimes راه كاين في des États في امريكان تقدر تكيف جوانات هنايا وتخطو خطوة لهيه وتكيف نفس الجوان عاوتاني غادي تشد غتمشي فيها. Donc بنادم يرد البال على situation géographique وال situation فين واقف وفين بارك وفين كتدوي. انك تزيد تاكد لهم بان داكشي كتقول بوصحاق vrai. انا كنرايك كنقول للدراري شكون بصح هادشي، امتى هادشي؟ ويلي انا كنسول. عند كنشوفك مثلا كتبين شي فيديو ديال التشهير، شحال من مرة في روماركيت شحال هادي، شحال من مرة في فيديوهات ديالك انك كدير فيديوهات ديال اللي فيهم مثلا التشهير ولا شي حاجة وانت كتزيد تبينهم. Of course كتقدر كدير زعما هذيك ال sécurité الا كانوا في الانترنت وعاودت رياكتيت عليهم، غير réaction بدون نيه ديال حتى شي لعيبة، غير تاش من النية. اويلي على النية. تما كنهضروا على الحسنات، ترى ماشي تاش من النية، راه القانون، راه انت القانون واش كيقول لك النية ديالك، ترى ما كاينش الدراري النية في القانون. قانون قانون. واو، ولا ça me في choque. الانترنت. Ça me choque. Bon، هذاك subject اخويا بينك وبين الناس. How the fuck it's here, homie؟ وانا فيديو قديتو، حيدتو، بلوريت الصاط باش ما نبينوش identité ديالي. مزيان، هادشي اللي قلت، هادشي اللي قلت. خينا حو كمان الا كانت النيه، par exemple مثلا، let's say كاين شي فيديو مثلا ديال I don't know، شي واحد دايز full of buzz مثلا، say خو رحال صغير، هذاك رياكتيت عليه ياك. كون رياكتيت عليه وبديت كنتنمر وكنسب ولا كذا وكذا هادي، هذاك عشيري كيولي صاط سب وقد فوت شي ياك، parce que النية ديال انك تضرب الواحد. اما عشيري جيت رياكتيت على واحد المقاتلين، تيقول لي ندير لامك، الاخر تيقول لي فعل امك، الاخر تيقول لي تعيط لمو في ال live، تيقول لي انا درت لي لصاحبته ديك العربيه، الاخر تيقول لي ديكلاريت بك في الانترنت. انا الرياكت على هادشي، تقول لي تشهير تشهر الاخ. Sécurité ديال تفلوتي l'image ولا لعيبات، mais راه التشهير حتى هي، وتقدر دير تشهير بطرق indirectes. مثلا واش بصح الدراري دار لي هادي؟ هنا راك روجتي واحد المعلومة اللي غلطه. كيفاش انا كنروج واحد المعلومه، واحد خونا قايلها في فيديو الصاد هو كيندح بها؟ انا قلت واش بصح الدراري هادشي؟ انا ما كنهضرش على هاد ال subject، انا كنهضر en général، طرق من طرق الترويج. واش كاينه شي معلومة كتثبت هادشي؟ انا كنسول حيت انا ما عارفش. يعني انا غيدو معايا الصاد شي واحد القاضي ولا هادي، يقول لي واش انت تعرف؟ نقول لا ما كنتش متاكد. انا كنت كنسول ال public، كنقول لهم شنو هو هادشي، واش هادشي بصح، فهمتي؟ ماشي انا كنقول ال public دار هادشي OK بصح. نقول لكم انا كنعرف بوصحه. واو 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 واو. شفتها، شفتوها. وقف عند حدك. هادي الدودات هم. اللي بسؤال of course باش تسكيوريزي راسك، ولكن انت هي راه داخله في التشهير، so بنادم يرد البال شنو كيبين. سؤال باش نسكيوريزي راسي، يعني السؤال غير سكيوريزيني ولكن شحال في هذا الشيء؟ شي باقي طويل. لا لا. في ستريماتو بنادم كيرد البال شنو كيقول في يوتيوب، surtout اللي كتبقى تما لاصقه. Après faut pas se poser la question لا بنادم ضربك ب strike ولا شي حاجه، هذيك OK، هذيك راه ça passe، ça passe. انا anti-strike. Ça passe ولا انت anti-strike؟ كيفاش ضربك ب strike وانت بفمك قلتي الصاد؟ ديك المرة كنتي كدوي على شي لعيبة وقلتي الصاد تا anti هادشي ديال strike، strike Of course. كذا. وراه هادشي كنقول دابا. ولا حيت جات فيا انا اخويا دابا. ويلي، راه هادشي اللي كنقول، ماشي. تيكون صاد ديك المرة كنتي كدوي على شي لعيبة وقلتي الصاد تا anti هادشي. ولا حاجة surtout اللي كتبقى تما لاصقه. Après faut pas se poser la question لا بنادم ضربك ب strike ولا شي حاجه، هذيك OK، هذيك راه ça passe، ça passe. انا anti-strike. Ça passe ولا انت anti-strike؟ يلا قلتها، anti-strike. كيفاش ضربك ب strike وانت فمك قلتي الصاد ديك المره؟ ماشي ديك المره، هي كدا في الفيديو. تا anti هادشي ديال strike، strike خصو يكون كذا. وهي دابا كنقول فيها. انا اخويا دابا الحوار، وعلاش تضرب ب strike الا كاملين كنديرو حنا نفس اللعيبه؟ راه ما فهمتي. انا عندي ال mentalité ديال anti-strike. Exactly. مع بنادم ال communication، ولا ما عجباتوش شي فيديو يقولها لي، يقول لي هذا الفيديو عافاك راه ضرات لي المصلحة ديالي ولا ضرات لي ال réputation ديالي، الا قدرتي تحيدها، فهمت؟ وديك الساعة كتخلي ال preuve ان راه بنادم ما باغيش يحيد. واش غنديرو عشيري مثلا الى شي واحد مثلا كيستريمي، انا ما كندوي en général، وداك الشيء بدا كيتكليبو، كيتحط في فيسبوك وفي كيك وكذا، انا كيفاش اصاد غادي نمشي؟ مثلا انا تضريت من هاد ال clip farming، ماشي clip farming، هاد الكليبات، بنادم كيكليبي شي لقطات. انت بنادم مثلا let's say قال لك شي لعيبه، سبك ولا شي لعيبه، ولكن هو تندم مع الحال وقال لك اسمح لي، ولكن دوك الكليبات غندير فيهم؟ فهمتي؟ هذا هو ال plan اللي انا بعض المرات كيجيني واحد contradiction مقود. انا عندي فيديو في يوتيوب، انا ما كنكليبيش وما كنخلصش clippers، فهمتي؟ ركز معايا، انا ما كنخلصش clippers، ما عنديش. وبالعكس ال plan ديال الكليبات كيعاون streamers الصاد، كيعاونهم بزاف، OK. ولكن انا كي غندير؟ انا عندي غير فيديو في يوتيوب، انا باش حيت فيديو في يوتيوب والكليبات اللي انا كنتسب فيهم والبنادم كيدير. خويا سهيل، شك بحال هكا كتحاسب فيا، راه قلت لك انا anti-strike، انا راه من صف ال youtubers، انا راه من صف حرية التعبير، انا anti-strike. ما فهمتش، انا anti-strike، ما فهمتش بحال وقيلا ما فهم ما فهم. راه كاين جوج، راه كاين système binaire، يا اما. Striker يا اما anti striker. انا anti strike tout simplement، ساهله، سالينا. تدمع الحال، اش غندير فيها؟ غيقول لك اه اخويا تكليب، واش غندير؟ واش فهمتي؟ donc هنا عشيري هذه مشكله. انت كتقول لي انا OK ما عجبوش فيديو نحيدو، انا صبت باش نضرب strike، OK. ودوك كليبات عشيري كيضربوا في الانترنت الصاد وتحطوا وطاروا، كي غندير؟ فهمتي؟ donc ايه، دابا خصك تكون neutre اخويا، لا حول، خصك تكون neutre. الفيديو ديك الساعة كتلتجئ à la limite لل strike او لا تلتجئ للقانون. اما باش تجي سترايكي بنادم واخا دير اللي درتي، انا فهمتي، انا anti mentalité ديال strike. حاول دير لينا شي حل مازوت ويطلع السيمانة الجايه. الله يجيب خويا تيسير. كنقول لك لا خيا صمدي، عيقتي يا صاحبي. دابا راه حل OBS. شكون سويد؟ الله يسهل عليه اخويا، راه تا هو فهمتي، تا هو ما عنديش OBS. كيرفس به. ما عنديش OBS، عندي Streamlabs. mais غير نصيحة ليه يبقى ديما neutre حيت انايا كنتفرج في فيديوهاتو يا عجبني الطريقة كيفاش analyser. اللي ما كيعجبنيش هو ملي ما كيكونش neutre. Neutre خصو يكون neutre. هكتور، thank you my brother، thank you خاي هكتور، الله يحفظك. راني كنت neutre الصاد، او والله حتى في ذاك الفيديو حتى كنت neutre. غيهربني الحول. اكثر فيديو الصاد حاول تكون فيه neutre هو هذاك، حيت بان لي الصاد الاخر كيدعي وباغي يدعي، فانا اخويا دخلت رياكتيت على طاري وبلوري داكشي. راه كاين هاد الشكاوي تحطوا. فهمتي؟ وبوسحاق عاجبو الحال واخا مرفوع عليه دعوه، يعني هما الصاد شابكينه على اعلى مستوى. فهمت؟ خص يكون neutre neutre. دابا فيديو عليك، مرحبا داركينغ، انا راه مصالح مع ذاتي. بالعكس، ما كرهتش نحاول يدخل ويقول لي ديك الفيديو فيك neutre، زعما الا كان انا حطيت الفيديو في يوتيوب كنتمنى نحاول يقول لي فين انا ما كنتش neutre زعما. ايه هاد الصوايج عندي بغا واتساب ديالي انا والله ما نحول من الاشخاص اللي قال لك ما سترايكي شي حاجه، خصك تقطع نحو نحاول je pense دير معاه شي حاجه، كلمة قال لك ما غيديرش، فهمتي؟ من الناس اللي at least بعدا دار معاك شي كلمة ما غيطلعش دري صغير. سترايكي بالعكس، فهمت؟ تشجعوا انايا كاع ولكن neutre. اه. الناس هما اللي يحكموا، فهمت؟ واخا الشط ديالو كيكون بعض المرات مقيد لواحد الدرجة يو كانش ايماجين، كيف ما كاع الشطات. ماشي مقيد، غنشرح لك اخي نحو عشان مقيد. يكون عندي ديسكورد جامع فيه الدراري. Non non non. ما عنديش. Non، انت ماشي streamer الصات، انت يوتيوبر. انا نشرح لك شنو هي التقياد. التقياد هما كيكونوا واحد 10 بركان في ديسكورد وكيدخلوا للديسكوردات وكيطابيو نفس الجملة في دقه واحده. هادشي عندي des records عليه وعندي des preuves عليه ان بزاف ديسكوردات كيديروا هادشي. هادي مقيد، هادي باش هادشي قصدت بها. كلاسر، thank you على ال subscribe. شوف دابا انا غادي نقولها لك as streamer. كاين كيكونوا باركين في ديسكورد ياك، وكيبركوا وكيتفقوا، كيقولوا مثلا انا باغي ندير publicité لواحد streamer مثلا، نختاروا شي واحد، نختاروا شي عشيري غوتد غوتد، عشيرنا حنايا وبركان في الديسكورد، كندخلوا لاي تشات وكنبقاو نسباميو var غوتد var غوتد var. حنا 10 كيتقيد مع هاد الشات، كلشي كيقول اش واقع عند غوتد زبي، كلشي كتسب. هذه تقيده. اولا مثلا انت كترياكتي على فيديو، كيجيو 10 باركين في الديسكورد، بوسحاق ود القحبه، بوسحاق الزامل، بوسحاق. Donc 10 كيبداو يقيدوا لك الشات كامل، 10 10 كيبقاو يسباميو جمل، كل واحد يسبامي خمسه، فهمتي؟ هنود حقيقيين هادو. هذا هو التقييد اللي قصدت انا. خلي التقييد ديال streamer، راه كل streamer على حسب ال mood ديالو، على حسب l'énergie positive ولا négative ديالو، كيمشي مع الشات ديالو، surtout الناس اللي كيحبوه. اما الناس اللي دايزين صحاب 1 K، هذوك فهمتي، دوك مقيدين مخلوق، دوك صحاب 1 K، دوك خلوق، هذوك مقيدين. الشات كيمشي مع streamer، كيمشي معاه واش toxique، واش هو كيسمح بتخسر الهضره، واش ما كيسمحش بتخسر الهضره، واش كيخلي الحقد، واش كيخلي ال hate، واش كيخلي، فهمت؟ Donc انت الشات ديالك ما مفلتريش، الشات ديالك كله معيور وسبان، وماشي عارف في هذا الفيديو ولا في فيديو اخرى ولا في فيديو اخرى، في كاع الفيديوهات. رد البال، اش رد البال. انا ماشي انا براسك، راه انت حر في الشات ديالك، والشات ديالك عاطي هذه الحريه. كاين اللي كيفارمي الشاطات بحال هكذا، انا لا، انا كنباني 500 1000 ما على باليش. يوتيوب، انستغرام ما عنديش. هاد الدراري كنشوفهم ملي كنشعل ال live، كنسد ال live ما كنعاودش نشوفهم كاع ما كاين. اقسم لك بالله وشي واحد نتحداه. يقول لك بان سويل كيتلاقى مع الدراري اللي كيبقاو يديروا هذا الشاط وكيرجعوا هذا الشاط مقود، بان هذا اقوى شاط كاين في الويب المغربي ديال شي stream بالرجول. علاش مقود؟ حيت ما كندويش، ما عنديش شي حد تواصل معاهم كاع. ولا كنقول لهم الدراري اليوم خصنا نديروا هكا، قبل ما نقول الدراري اليوم خصنا نقولوا هكا، الدراري عندكم ما تقولوش هكا، الدراري تقرصوا اليوم تقرصوا نبداو نجيبوا تقرصوا بريكه اليوم تقرصوا. الدراري لا شو شام تقرصوا. never. وما كنحطش story كنجي كنشعل. شي كتقرصوا، شي كتقرصوا. هما هكا. تقرصوا. donc bien خصهم يكونوا مقيدين، ماشي قنت اخويا هذا حول. تقرصوا. خاشيري خصك تكون. تقرصوا، mais هو خصو يبقى neutre ال maximum possible. والله. ديال اييه. بوسحاق وديال دغناس ما جانيش شي neutre. كيبان لي ملي كان كي ديما كيدوي على داناس، à chaque fois كان كياخذ شي حوايج اللي ما غيبانوش ليكم، les grimaces ديال وجهه كانوا كيتبدلوا. راه سابني السيد وغير les grimaces ما سبيتوش. مثلا الاخر تيقول ليه sorry. Donc ما كنتش نقول لهم ناري sorry، ناري. بالعكس، شي حوايج اللي كان كيورك عليهم بوسحاق انا كنت كن éviter هم، حيت انا كنامن عشيري ما سوقيش سوري، مغربي، تايواني، سبارتاني، ارنو، mais les grimaces وداك الشيء على شي حوايج كيقولهم داك خونا اللي غيكونوا cringe، غيكونوا هادي، راه من حقي of course. لا بالعكس اخي، والله يا اخي حاول غلطتي في هذا عشير والله. L'attitude، les micro-gestes ديال وجهه كانوا كيتبدلوا. Exactly. الا قدرت غير بتعابير وجهي بلا ما نضر بنادم بهضرتي ولا نقول للطناش شي لعيبة صات تضرو، يكون هو كيعاني مع بنادم تقول ليه sorry انت هادي انت هادي، فهمتي؟ ولا نزيد نورك عليه فاش الاخر بين فيديوهات تيقول لك حكا راه هادي صاحبته وكذا. انا ما درتش هادشي يا صاحبي، راه هادشي غيحمقني، فهمتي؟ راه تيكون بغيت نتساركازما صاد داك الفيديو، انا راه كان vraiment بنادم غادي يمشي يشكي بيه. بالعكس، حاولت نبقى الصاط neutre au max غا بال contenu ديالهم، وما مشيت جبت غير الفيديوهات ديال بوصحاق، الفيديو ديال داناس هما من stream ديالو. قنعني الدراري، قنعني. ودخلت شفت story وقلت لها سطر قوتيها بوصحاق، قوتيها واحد لعيبة اخرى. ها انت هنا باش تعرف الصاد، انا درت بوصحاق، لا لا ما اخويا. واحد قال لي الدراري راه ما حاملكش حيت رفستي اكثر منه، حرب الرفاسه. نحول. You just fucked up in this session. انا الصاد درت واحد ال partie فين انا كندور في هات مي خدنا كتبان هابطة شوية باش يقدر يبان وجه. انا كنطلع clean على clean. بوصحاق كاع. بوصحاق ما جا عندي قال لي والو، واحد الكون ديما وديما غيجي واحد. هاي هادي كندوي على بوصحاق، كندوي على ان كيفاش هنا بوصحاق، فهمتيني، ما خصوش يدير هادشي وما بلانش، وكندوي من نيتي، I mean what I say. هادي الصاد كانت contre بوصحاق وداكشي اللي دار بوصحاق. So كيفاش انا ما كنتش neutre؟ انا بالعكس كنت neutre الساط، I was so fair عشيري لهذاك. ولكن ما تقولش الساط ما ساركازميش على وحدين كيتناحروا في الانترنت، كيسبوا الوالدين لبعضياتهم وشي كيتمسوس على شي. Come on، ال niveau يوصل لهاد اللعيبة هادو، parce que عشيري كاين شي حوايج ما كت you should not go there، فهمتي؟ Parce que انت ماشي اقوى واحد في الكون، وماشي انت اقوى واحد في الكون، ما غتبقاش انت اقوى واحد في الكون ديما. عندك شي مشكل في ديما غيجي stream؟ احسن شنو منك. المشكل واحد الساط اللي عندي؟ كثير. شنو المشكل عندي؟ عندي شي مشكل في stream؟ ها كاين شي مشكل دراري؟ موجود؟ انت اللي عندك مشكل واقع في PC ديالك ولا عندك زب كبير، عرفتها؟ يدير لك ال double ديالو، فهمتي؟ So you don't go there. كمل الشارف، انا مكمل. ولكن اخويا الانترنت تبدل. واحد. So هنا I was fair to so كيفاش اخي لا حول شير، انت والله انت ماشي fair ليا في هذا الفيديو هذا، you are not so fair عشيري ليا في هذا الفيديو والله. فيما كان كيجبد زاناس ça veut dire طريقه شي حاجة تقلق. حسيت بيه تقلق، والله حتى حسيت بيه تقلق. Bro no اصاحبي، come on. لا، حيت فاش كان طرا المشكل داك جاوبني. Message بغى بحال بغى يستصغرني، عندي قال لي انت شبعان تقابي بلا ما نسبك بلا ما ندير لك. اوريجيستريتها خليتها. ملي كاين شي plan فيه داناس ما كنسبوش ما كنعايروش، ولكن الا كان شي واحد الصاد قايل ليه داير ليه شي لعيبة كنرياكتي عليها وكنشوف حتى الراي ديالو، فهمتي؟ هادشي باش كتقول الصاد نفس طويل، كتسراح بنادم هادشي، فهمتي؟ ما تقاتلش مع داناس، ما خليه سرحتو، ومع ذلك الصاد ما والو، ها كنرياكتي عشيري. ملي كتجي شي لعيبة صيفط ليه وريضه. نقدر ندير grimace بوجهي هادي، ولكن ما كنحاولش نديسكريميني ولا نعاير. ولا نسبو ولا نجر ليه شي لعيبة اللي يجر بنادم منها، لا la race ديالو ولا اللي هو منين ولا حتى شي. كاين un a priori، كاين شي حاجة واقعه. There is nothing. كاين حتى شي لعيبة تقدر تجمعني بيني وبين داناس كاع، لا streaming، لا concept، لا lifestyle. يلا قلتي قبيل ثاني، هو الشيء اللي قال لك قبيلة انهم كانوا مخاصمين ومعايرين ولا ما كان قالهاش قبيلة؟ ها قبيلة ما قالهاش هنايا، قال كينسى اش كيقول. والو. قال كينسى اش كيقول. فهمتي، غير هو من ال crash out dummies اللي كاينين في العالم ديال ال contenu streamers، ال crash out dummies اللي كيعطيو قصة contenu فابور. ها هو مقاتل مع بوصحاق، ها هو مقاتل مع بعقلي، ها هو مقاتل الساط مع whatever. ها so هما كيديروا contenu هكا كيدخلوا منه فلوس، فهمتي؟ هو كيشبكها ويطن وهادي ويستريمي ويدوي وكذا. So حنا شريك، حنا كن we do the fucking same، فهمتيني؟ It's a food chain, homie. Yes. فهمتي؟ ما فيهاش ديك اللعب ديال oh لا ما كانش خصو يديرو. It's fake اخي، it's fake. هذيك بنادم في الفيديوهات ما غاديش تبان لهم. انا شفتها اخويا، انا شفتها، راه ما غيديرش عليك فيديو غير تشيل، دخلك بالله، no way, no way. لا، of course نديرو فيديو، بالعكس، حيت كيدوي زوين. شي واحد اللي يدخل غتسمع بدا يعطيك غير هو الصوت ما كانش منصف ليه، صافي ما كانش. انا شفت العقل يقول تخلعت. ال titre ديال الفيديو غنحاول ما كانش محايد. راه ماشي انا اللي لايحه. لا، تبقى فيا الحال. او انا راه ماشي YouTuber. بغي ينزل ليا. راه ماشي YouTuber انا أو. ال plan ديالو افقيه، علاش زعما؟ ما فهمتش واش داويين على سهيل. دويت على القضية ان ملي كان كيدوي على داناس ما كانش، كان كيبان ليا ماشي neutre. ملي كان كيدوي على بوسحاق okay، دوا على ال fact، دوى على داكشي اللي دار بوسحاق ودوى على الفصول واللعيبات. ملي كان كيدوي على داناس كان كيدوي على ال personnalité ديال داناس. عمرك ما تدوي على ال personnalité ديال بنادم. انتم عامر البوطاس، راكم عامر البوطاس. وانت كتقدم واحد الموضوع. تخيل تخيل. باش نعرفوا الصوت النوايا. واحد كتب فيهم الشاط الكبير فيهم عنده 14 عام. تخيل ايوب، شحال عندك من عام؟ 14 عام ايوب. سرت ناس، سرت ناس. ايوب بيكي اخي، بيكي الرابر ديالنا. مولوطوف كبر مني، مولوطوف. مولوطوف، مولوطوف خويا. راه بكل تواضع راه اكبر في العمر average راه هما الناس اللي كيتفرجوا فيا. باش علاش عندي اكبر نسبه ديال ال subscribe ديما في كيك؟ علاش؟ حيت عندي ناس كبار كيتفرجوا فيا، الحمد لله. فهمت؟ باش نتفاهموا. و غير من subscribe بلا ما نهضر بشحال كتدخلني من subscribe، 3000 و minimum حتى 6000 حتى 7000 دولار من les subscribe only، من les subscribe. علاش؟ حيت عندي الناس بزاف كبار كيتفرجوا فيا. ديال داك الشخص وداك الشيء اللي تيقول، الا ما اناليزيناش الساط la personnalité ديالو وكيفاش كيدير. راه كتفرج في بنادم مثلا محققين، انا ماشي محقق mais غير لا حتى ندير واحد الاسقاط، راه كيبان لك باش كيعرفوا داك خونا كيكذب ولا كيقول لهم الحقيقة ولا باغي يغمق عليهم ولا كذا، كياناليزيو ردة الافعال ديالو ملي هو كيكون كيدوي، وهذا الشيء باش كيقدروا يوصلوا واحد ال jugement. وانا ما نديرش هاد اللعيبة هادي اشار الدراري. خويا نحول الله ما كنتي منصف ليا ياك، ولا بغيتي تصات في هاد الفيديو سير وريني فين انا كنت غير منصف. غنوريك بلاصة، غنوريك. كنشكروك عشيري على ال content. الله يسهل، غنوريك. واسمح لي عشيري دوي معاك بشي طريقه اللي ما عجبتش، بالعكس دويت زوين، حتى انت كدوي زوين. و واحد قال لي نحول واتساب هذاك الحويقيد، شو غنساليو بهادي. نحول واتساب درتي ليه برومو فافور. شكرا على البرومو اخي سهيل، شكرا على ال promo. Promo زوينة. Like الفيديو الدراري، بنادم نخلص ال content اللي كونسومينا ديال ال content باش عاوتاني هو يدير reaction وندير reaction وندير reaction، ندخلو في هذيك الدوامة. اكو ندير راني admin الخاوه ديالي، غدا نبيكي بها 10000 ديال البوطات اللي كنتخلص بهم اكثر من 80 مليون في الشهر. Bref, good good الدراري، good good. Mais شوف. بكلمه الحق الدراري نقول لكم، انايا كيعجبني ال content اللي كيدير، وغنعاود نقولها. هذاك ال content الا بغيتي ت upgrader يه ديما خصك تقبل الانتقاد. انا انتقدتك الفيديو d'une façon constructive، ça veut dire quoi؟ ça veut dire الراي ديالي كما قلت لك، خص تحترم الراي ديالك ونحترم الراي ديالك. كنتمنى انك تولي ملي دير فيديوهات ويكون ما بين جوج الاشخاص، ça veut dire un système binaire، تكون le plus possible محايد. علاش نشرة الاخبار كيخليهمش يتحركوا ب gestuelle ال body ديالهم، كيبقاو ديما fixe، حيت gestuelle الجسم ديالك يقدر يخدلك ويقدر تقول شي خبر اللي الجسم ديالك غيمشي معاه وغيبينو positif او négatif. هنا انا كنت باغي تكون محايد، لما كنتش باغي تكون محايد دابا freestyle كيف ما كدير، حيت داكشي كدير live ات كديرو في يوتيوب ساعة بيو، داكشي راه كيتريني عليه بنادم، mais كيبقى الراي ديالي وكنحترم الراي ديالك. في حماك ربي غايتي رضاك.